السلام عليكم، طبتم أينما كنتم وطابت أوقاتكم. هنتعرف في الفيديو ده على التحديثات والإضافات والميزات اللي أضيفت مؤخرا على برنامج تعليم سرعة الطباعة. هندخل هنا على اللينك الموجود في وصف الفيديو أو أول تعليق. لما بنفتح اللينك ده بيوجهنا لصفحة وسيطة، هي صفحة إعلانية طبعا، ده تقديرا للقائمين أو اللي اشتغلوا معايا على البرنامج وتعبوا فيه. هنلاقي هنا I'm a human أو أنا إنسان على حسب اللي هو عندك، هتضغط عليها عشان تأكيد إنك إنسان. بتختار الشكل المشابه كده مثلا وبتقول التحقق، بينقلك لصفحة التوجيه للبرنامج. بتضغط هنا، لو ظهرت لك صفحة زي دي كده عادي في أي مكان فاضي بعيدا عن النافذة بتضغط وبتنتظر العداد التنازلي لحين تحويلك للبرنامج. زي ما قلت إن ده تقديرا للزملاء اللي ساعدوا معايا في البرنامج. بنضغط على continue، بينقلني لصفحة التدريب. هنا هكتب مثلا اسمي محمود، بلدي مصر، ايميلي. هنا مثلا بكتب بالايميل. تاريخ الميلاد هنا لو حابب تضيفه تمام، مش حابب براحتك، مفيش اي مشكلة. هما التلاتة دول بس اللي required، مطلوبين الزامي يعني. اما تاريخ الميلاد يعني بتبقى لفتة جميلة لما ببعت لك مثلا تهنئة او ببعت لك تهنئة في تاريخ الميلاد اللي ادخلته. بضغط على دخول، بيتم تحويلي تلقائي على البرنامج. بختار التدريب، عندنا الثلاث تدريبات زي ما احنا عارفين. نختار المستوى وليكن المتقدم مثلا. بنختار الجملة الرابعة على سبيل المثال. طبعا احنا هنا مش هنختار المؤقت اللي احنا عايزينه لحكمة معينة هقولها فيما بعد. عندي بيظهر المقطع الصوتي الخاص بالفقرة، الإفادات المتعلقة بنفس الفقرة، وطبعا بيكون فيه برضو إضافات لاحقا. التحديثات على البرنامج ككل. رأيك هنا طبعا يعني أستسمحكم تضيفوا آراءكم عشان تفيدوا غيركم، لأن الآراء دي هتنشر بدون الإفصاح أو إفشاء البيانات. لو أنا محتاج بيانات هقول لكم، إنما هنا مش هحتاج بيانات. فبالتالي رأيكم هيساعد غيركم من المهتمين بالمهارة دي إن هم يعرفوا البرنامج، ودي حاجة كويسة يعني. مش شكر فيا ولا حاجة، دي تجربتك الشخصية، انت وضح تجربتك حصل فيها ايه المساوئ او ايه المزايا اللي حصلت فيها. تمام. بالنسبة للنشاط هنا بقى محور الموضوع ده متعلق بالتمرين. تمام، عشان ما يبقاش الموضوع عشوائي، انت بتكتب من غير اي تحديد لوقت ولا معالم للوقت ولا اي حاجة يعني. فهنا النشاط متعلق بجلسات التمرين اللي انت او اللي انت بتقضيها على البرنامج. هنا الإحصاءات اليومية، يعني أنت في اليوم كله حققت قد إيه اليوم كله. أما الجلسات الوقتية اللحظية اللي أنت قاعد فيها بتتمرن مع كل جلسة بتبقى موجودة تحت. عندك مسح سجل الجلسات لو عايز تمسح سجل الجلسات تحت. عندك إعادة ضبط الإنجازات كلها لو عايز تلغي كله فوق وتحت، اللي هو اليومي واللحظي. طيب عشان أبدأ الجلسة، طبعا الجلسة هنا تختلف عن الاختبار فوق. الاختبار ده لو انت عايز تحصل في النهاية على إحصاءات تستدل أو تستشهد بيها لو حابب تقدم في مكان شغل أو ما شابه يعني. خلونا مع النشاط. أولا أنا لازم أضغط على بدء الجلسة قبل ما أبدأ أكتب. تمام، على بدء الجلسة. ولما أخلص خالص من الكتابة بضغط على إنهاء الجلسة. تعالوا نبدأ الجلسة ونشوف إيه اللي هيحصل. مجرد ما ببدأ على الجلسة هتلاقوا دي اتغيرت أهي، الجلسة بدأت، يمكنك البدء الآن. بيبدأ العد من هنا، بيبدأ العد دلوقتي. فأنا هكتب مثلا، طبعا أنا زي ما متعودين أنا هغلط في بعض الكلمات عشان نعرف الإحصاءات اللحظية ماشية تمام ولا لأ. كفاية كده. هاجي هنا على نشاطك واعمل انهاء الجلسة، اضغط عليها. ايه اللي حصل؟ تقدمت بنسبة 10%. ده تقدم عبارة عن انت اديت تمرين، يعني تمرين مش تقدم يعني
حققت إنجاز، لا، هو أنت تقدمت بس عملت تمرين، أديت تمرين. عدد الكلمات المكتوبة اللي كتبناها 22 كلمة. وقت التدريب هو هنا بيجيب الإجمالي الكتلة، يعني دقيقة دقيقتين، مش بيحددها بالظبط لأن ده خاص باليوم كله، بيجمع يعني. أما تفاصيل الجلسة الدقيقة بتكون هنا: عدد الكلمات الصحيحة، الخاطئة، الدقة، المدة بالظبط اللي أنا كتبت فيها 37 ثانية. فهنا دي الجلسة اللحظية أو الوقتية اللي أنت قضيت فيها الجلسة دلوقتي. الشراط دي عدد الجلسات اللي أنت أديتها دلوقتي. يعني أنت مثلا أديت جلسة واحدة، دي معناها انطلاق، بدأت تنطلق على الأقل بجلسة. عدد الشروط اللي هيظهر لك هنا هي عدد الجلسات اللي بتستغرقها في التمرين. هنا طبعا سجل الجلسات اللي انت قضيتها على البرنامج. الجلسة الأولى بتفاصيلها. طبعا متاح معاك 10 جلسات، وممكن أزود أو أقلل حسب يعني رؤيتكم أو على حسب الرؤية العامة، نشوف إيه الأفضل، يعني كل واحد وليه رغبته. بنمسح هنا سجل الجلسات لو عايزين نمسح السجل ده، وإعادة الضبط لو عايزين نمسح السجل كله، اللحظي واليومي. تمام كده، خلاص احنا كده خلصنا الجلسات. احنا ممكن نضغط هنا تاني، نعمل بدء الجلسة تاني، ونبدأ مثلا نمسح أو عايزين نكتب براحتنا، مفيش أي مشكلة. طالع سين هكذا. طبعا أنا عمال أغلط عشان أشوف الإحصاءات بتشتغل صح ولا في أخطاء. تمام، هاجي تاني على إنهاء الجلسة، كده جاب لي نتائج مختلفة. تمام، المرة دي 25 ثانية فقط، الدقة 79%. ما يجيش حد معذرة، يعني ما يجيش حد ملوش علاقة بالموضوع وجاي مشاهدة سريعة ويجري ويقول لي سرعتك مش قد كده. حضرتك أنا بشرح برنامج، عارف يعني إيه بشرح برنامج؟ حضرتك جاي تشوف حاجة صغيرة قدامك، ما شفتش الليلة الكبيرة اللي بتحصل. فيعني بلاش التعليقات السخيفة اللي بتبقى بعض الناس اللي مش فاهمة حاجة بتدخل تكتب التعليقات دي. أنا آسف إني بقول كده، لكن الواحد بيشوف تعليقات لناس يعني داخلة تلعب يعني. بس دي الجلسة التانية اللي أنا أديتها في الوقت الحالي. هنكتفي بكده، أنا بس حبيت أوضح يعني النقطة دي. لو أنا عايز أختبر نفسي، خلاص بقى خلصنا الجمل دي أو الفقرات دي، عايز أختبر نفسي، بختار هنا بقى عدد الدقايق. تمام كده، بختار الدقيقة مثلا أو دقيقتين أيا كان، هلاقي الوقت تم تحديده هنا، وأقدر أشتغل في البرنامج على الوقت ده، وهكتب عادي جدا وهيبدأ يحتسب لي في العد. لو أنا مثلا كتبت وليكن مثلا، هتلاقي هنا ظهر لي وضع الاختبار والعداد التنازلي. تمام، طيب أنا هنا مش عايز أكمل الاختبار، هل هيفضل العداد شغال؟ لا، مجرد ما بغير الجملة العداد بيقف، بيرجع لطبيعته تاني. خلاص، عشان بس لو حد حابب ان هو يغير التمرين ما يفضلش الاكشن او بروسيسنج الوقت شغال، لا يتوقف. لو جينا مثلا في الانجليزي واخترنا المستوى وليكن الادفانسد، اخترنا جملة ايا كان بقى الجملة، يعني division out، الكلمات اللي فيها كلمة اوت او الكلمات اللي فيها مقطع اوت، زي output outlet outset وهكذا. زي ما قلنا مش هنختار الدقايق. عند المقطع الصوتي الخاص بالفقرة دي والإفادات الخاصة بالفقرة دي. طيب الإفادات هنا في الإنجليزي يختلف عن العربي شوية، لأني أضفت لي الكلمات عشان تقدر تتعرف عليها في جمل مختلفة. يعني هنا الكلمات هنا مقاطع اهي، كل كلمة لوحدها. أنا بقى عايز أقول لك إنه هنا كل كلمة من دي دخلت لك في جملة عشان تعرف هي بتستخدم ازاي على الأقل. فدي ميزة هتفيدكم جدا، بالإضافة إلى نطق الكلمة اللي هي دي، نطقها عشان تعرف ازاي هي بتتنطق لوحدها.
فدي ميزة جديدة أضيفت مؤخرا. نيجي على الأرقام، تدريب الأرقام. أنا عندي هنا بختار نوع الأرقام سواء لوحة الأرقام الجانبية أو صف الأرقام العلوي. نختار الأرقام الجانبية مثلا، بنلاقي عندي هنا مجموعة تصنيفات الأرقام. عندي هنا برضو فيديو بيشرح كيفية كتابة الأرقام دي. تمام. لو اخترنا مثلا صف الأرقام العلوي، هنلاقي برضو في فيديو هنا بيشرح كيفية كتابة الأرقام في الصف العلوي، الصف اللي هو أعلى حروف الكتابة. تقدر تكتب هنا عادي، وبتختار برضو تصنيفات الأرقام من هنا. كده أكون قدرت إن أنا أوضح أغلب التفاصيل عشان تعرفوا البرنامج شغال إزاي، وفي تحديثات إن شاء الله كمان إضافات هتتم. ولو حابب عندك ملاحظة أو عندك إضافة عايز تضيفها تفيدك وتفيد غيرك، يا مرحب بيها طبعا، لأنه الهدف هو الإفادة العامة. أشكركم، تمنياتي لكم بدوام التوفيق إن شاء الله.